السلام عليكم مساء النور عليكم. Aujourd'hui ان شاء الله غادي نكملوا ان شاء الله لا سي ديال الار دي ام ديالنا وغنخدموا واحد ليكزارسيس على لي زابوي اللي كنا شرحنا في لا سيونس اللي دازت. فوالا كنا دوينا على لي زابوي ولي سيستيم ديال لي زابوي كي كيديروا ترمزوا ليهم. ان شاء الله اليوم غادي نحاولوا ندويو ولا بلوتو غنحاولوا نخدموا ان شاء الله واحد ليكزارسيس تري سامبل، وان شاء الله غادي باش تفهموا كيفاش كديروا ابليكيو هاد المسائل. غنخدموا واحد 3 زيكزارسيس ان شاء الله. يقدروا كاع يكونوا في فيديو ولا في جوج ولا في 3 كاع، لان ليكزارسيس خصنا نشرحوه مزيان. بليس كو سا ان شاء الله ندوزو لشي حاجه واحده اخرى من بعد ان شاء الله. بغيت نشكركم بعد اولا على التفاعل ديالكم، يعني لي فيديو ديالكم، يعني سواء يوتيوب ولا فيسبوك. كنشكركم كاملين، وكنتمناو الناس اللي مازالين عاد يدخلوا لهاد الفيديو هادو يديروا جيم، يديروا بارطاجي، يديروا سبسكرايب ولا صابوني ولا يشترك معنا في لاشين ديالنا باش نزيدو بعدا شي لقدام ان شاء الله، باش نعطيو شي حوايج ما اكثر. كنشكركم بزاف وشكرا، ونبداو ان شاء الله ليكزارسيس ديالنا. اول حاجه نعطيكم واحد ليكزارسيس اللي هو تري سامبل، اكزارسيس واحد. نعطيو الشيما ديالو، اكزارسيس اللي تري سامبل، يعني بالنسبه للناس اللي فاهمين الار دي ام غادي يجيهم تري فاسيل. عندنا ان بوي هنايا، نديرو هاد لو بوين، هي لو بوين 1، نديرو ان فورس هنايا. هادي لا بوتر ديالنا، وهادو سو سون دي فورس. هادو لي زابوي اللي حنا غنخدمو عليهم ان شاء الله، اللي كنا شرحنا في لا سيونس اللي دازت. 100 كيلو نيوتن، وهادي 100 كيلو نيوتن. هادي غنسميوها ار بي اي، وهادي غنسميوها ار ا اي. هادو سو سون دي زابوي. لي ديستانس ديالنا عندنا 1 متر، 4 متر، 4 متر، 1 متر. جو بونس متفاهمين. غنخدمو نخدمو ان شاء الله بسميتو بلي زيكواسيون ديكيليبر اللي عندنا دو زيكواسيون. لو سوم دي فورس est égal à 0 et le somme des moments est égal à 0. Le somme des forces est égal à 0 فيها دو اللي فيها le somme des forces par x, le somme des forces par y est égal à 0 bien sûr. بالنسبه لهنا ما عندناش لي فورس غادي مع x، le somme des forces par x est égal à 0. هادي ما نخدموش بها في هاد لا سيونس، باسكو ما عندناش دي فورس اللي غاديين في السونس ديال اكس. عندنا دي فورس اللي غاديين في السونس ديال ايكغيك، يعني هانتوما كيما كتشوفوا. داكشي علاش غنخدموا ليكواسيون الثانيه. اول حاجه عندنا دو زانكوني اللي غنخرجوهم لا فورمول الثانيه ديال لو سوم ديال لي مومون ايت ايغال زيرو، هي اللي غادي تصلح لنا باش نخدموا بها. علاش نخدموا بها؟ باسكو انا نوريكم حيت سهله ومزيانه وزوينه. لو سوم ديال لي مومون في لو بوين، نختاروا ان بوين، وباش تختار ان بوين خاصك تعرف علاش تختارها وشنو البوين تختار. نقدروا نختاروا هاد البوين، هاد البوين، هاد البوين، هاد البوين، هاد البوين، ولكن الا اختاريتي هاد البوين هذا خدمتي لي مومون اللي عندك هنا، ديال لي فورس اللي عندك، غتلقى عندك مشكل، هو ان عندك جوج المجاهيل. داكشي علاش كنخدموا في لو بوين اللي فيها انكوني، اللي فيها مجهول. البوين اللي فيها مجهول كنخدموا فيها حنايا، سميتو كنخدموا فيها هادي، كنديروها هي لو رابور ديالنا باش كنخرجوا هاد المجهول الثاني. ولا بغينا نخرجوا هاد المجهول الثاني الا بغينا نخرجوا هاد المجهول هذا اللي احتل فيه النقطه، كنحطوا النقطه هنا عاوتاني، كنخدموا بلو سون مومون في لو بوين بي. جو بونس تري سامبل. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوني. ما علينا. ثاني حاجه يا ربي، داكور غنكملوا الخدمه ديالنا. لو سوم ديال المومون ايت ايغال ا 0 امبليك عندنا لا فورس الاولى اللي هي 100 غدورنا في هاد لو سونس هذا، يعني ان لو سونس بوزيتيف هو هذا، لو سونس نيجاتيف هو هذا. هي غدورنا على لو بوين 1 اللي هي لو رابور ديالنا، غدورنا في هاد لو سونس هذا هكا،
يعني راه بوزيتيف. نضربو في لا ديستونس اونتر لا فورس و لو بوين اللي خدامين فيها اللي هي 1 متر دي بلوس ار ا y سي ان فورس، و غنضربوها في لا ديستونس اللي ما بين لا فورس و لو بوين ا. حنا لا ديستونس ما بين لا فورس و لو بوين ا كتساوي زيرو، مكاينش واحد لا ديستونس بيناتهم. داكشي علاش ار ا y فوا زيرو راه زيرو. داكشي علاش قلت لكم خصنا نخدمو في هاد لو بوين هذا. ملي كتكون كتساوي زيرو يمكن نخرجو هاد الدوزيام زانكوني. واخا ندوز لا فورس الثالثة حتى هي غدور لنا فهاد لو سونس هذا بوزيتيف، يعني بلوس 100 فوا 4 متر. ندوزو لا فورس الثالثة اللي هي ار بي y حتى هي بوزيتيف، ار بي y فوا 8 متر. ندوزو لا فورس الثالثة ولا الرابعة، هي غدور فهاد لو سونس هذا، سونس نيجاتيف، موان 100 فوا 9 متر est égal à 0. حيت عندنا ليكواسيون كتقولك لو سوم ديال لي مومون est égal à 0. ها لو سوم ديال لي مومون ديالنا est égal à 0. امبليكي هذا هو المجهول ديالنا اللي خصنا نخرجو حنايا. كنديرو ار بي y وغنديو هاد المسائل كلها غنديرهم تساوي ليها. ار بي y est égal sur 8. جو بونس كاين اللي ما يفهمنيش، يعني كاين الناس اللي ما يقدروا ما يفهموش هاد المسألة هادي، من الأحسن ما نقصش عليها. ما علينا، نضرب على هادي ار بي y فوا 8، يعني هادي مازال بلاصتها. هادو اللي ليها غيمشيو ليها بيان سور، غيتقلبوا من الاشارات ديالهم. لان ناقص 100 فوا زان ناقص 100 فوا زان ناقص 100 فوا 4 بلس 100 فوا 9. هادي كانت موان ولات بلس. نديرو هكا ار بي y est égal. هاد 8 كتنضربها في ار بي y، الا مشات ليها غتولي مقسومة على هاد لي فالور اللي عندنا هنا. عندنا ناقص 100 فوا 4 اللي هي 400 بلس 900 سور 8. خارج ديالها غادي يكون المهم نشوفو السوبانية ديجا تكون هي 50 كيلو نيوتن، يعني ار بي y est égal à 50 كيلو نيوتن. جو بونس متفاهمين. دابا خرجنا ار بي y هي هادي وخدمنا في لو بوين ا. دابا الا بغينا نخرجو ار اي y خصنا نخدمو في لو بوين بي، يعني بنفس لا ميثود. ولكن الا كنتي انت متاكد من النتيجه ديالك، وعارف بلي النتيجه راه صحيحه 100%، غادي دير واحد القضيه، غتخدم نيشان تخدم لو سوم ديال لي فورس با y تيغال 0 باش تخرج نتايا تخرج ار اي y. سهله، عندك لي فورس اللي هابطين، غديرهم بالموان، والفورس اللي طالعين غديرهم بالبلس. عندنا 100 هابطه يعني موان 100. عندنا ار اي y طالعه الفوق يعني بلس ار اي y، وهذه هي اللي كنقلبوا عليها. عندنا بلس 100 حتى 100 طالعه الفوق. عندنا بلس ار بي y اللي هي 50 ناقص 100 اللي هي لا فورس الثالثه ديالنا. هذه هي الشيمه. داكوغ. دابا اش غادي نديرو هكا، هادشي كله ايتيغال زيرو. تبقى لنا ار اي y كتساوي، عندنا هاد اللي هادو يمشيو ليها بلاتي، هادي غتمشي مع هادي بعدا اصلا سواء لنا ولا لهيه. تبقى لنا هادي تمشي ليها تولي 100، و50 تمشي ليها تولي موان 50، تساوي لنا 50 كيلو نيوتن. سي لوجيك، يعني عندنا ار اي y كتساوي 50 و ار بي y كتساوي 50. ويمكن لينا الا كنا شاكين بلي هاد ار بي y عندنا غلطه، كنا قلنا بلي راه تقدر تكون غلطه وكذا وهذا، يمكن لينا نخدمو ار اي y ديالنا نخدموها بنفس الطريقه ديال هادي تو سامبلومون، يعني ما كاينش مشكل. هاد التمرين هذا جو بونس بارك علينا. الفيديو طويل بزاف. المهم غنقول لكم السلام عليكم، تهلاو في راسكم. الفيديو الجاي ان شاء الله نخدمو فيه ليكزارسيس الثاني، وشكرا. السلام عليكم.